كلمات رائعة عن الحياة. الحياة تحب من يحبها، والتعاطف أساس الأخلاق، والصدق لغة التفاهم. ليس للحياة قيمة إلا إذا وجدنا فيها شيئا نناضل من أجله. الحياة بلا فائدة موت مسبق. بورك من ملأ حياته بعمل الخير لأنه أدرك أنها أقصر من أن يضيعها بعمل الشر. توفيق الحكيم. إذا أردت أن تصمد للحياة فلا تأخذها على أنها مأساة. عندما نعيش لذواتنا تبدو الحياة قصيرة ضئيلة، تبدأ من حيث نعي وتنتهي بانتهاء عمرنا المحدود. أما عندما نعيش لغيرنا، أي عندما نعيش لفكرة، فإن الحياة تبدو طويلة عميقة، تبدأ من حيث بدأت الإنسانية وتمتد بعد مفارقتنا لوجه هذه الأرض. إننا نربح أضعاف عمرنا الفردي في هذه الحالة. سيد قطب. إننا نعيش لأنفسنا حياة مضاعفة حينما نعيش للآخرين، وبقدر ما نضاعف إحساسنا بالآخرين نضاعف إحساسنا بحياتنا، ونضاعف هذه الحياة ذاتها في النهاية. لا تيأس مهما حصل لك في هذه الحياة، ولا تغلق جميع الأبواب بوجهك لظرف أو حدث مر معك شعرت حينها بانتهاء كل شيء جميل. فعليك أن تتيقن أن الحياة كلها تجارب، ولكل تجربة مهما كانت صعبة ومؤلمة فهي وجدت لهدف. وتقبل كل ما يمر عليك ومعك برحابة صدر وشكر، ولا تنسى كل ما هو جميل، واجعل نظرتك لكل ما حولك نظرة تفاؤل وأمل. لهذا أردنا هنا كتاب أجمل وأروع. أجمل وأروع الكلمات عن الحياة التي قد تحيي فينا الأمل من جديد. دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء. وكن رجلا على الأهواء جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء. الحياة ليست عادلة، فلتعود نفسك على ذلك. إن أسعد الناس هم من يفكرون في أكثر الأفكار متعة. في المدرسة يعلمونك الدرس ثم يختبرونك، أما الحياة فتختبرك ثم تعلمك الدرس. قد تقصر الحياة وقد تطول، فكل شيء مرهون بالطريقة التي نحياها بها. إذا نظرت بعين التفاؤل إلى الوجود لرأيت الجمال شائعا في كل ذراته. إذا كان لديك متاعب في الدنيا فلا تذكرها لأصدقائك وتضايقهم بها، بل قلها لأعدائك الذين سوف يسعدهم الاستماع إليها. لولا تحدياتي لما تعلمت، لولا تعاستي لما سعت، لولا آلامي لما ارتحت، لولا مرضي لما شفيت، لولا فقري لما اقتنيت، لولا فشلي لما نجحت. لا تحزن إذا جاءك سهم قاتل من أقرب الناس إلى قلبك، فسوف تجد من ينزع السهم ويعيد لك الحياة والابتسامة. احتفظ بابتسامة جذابة على وجهك حتى إذا لم تكن تشعر أنك تريد أن تبتسم، فتظاهر بالابتسامة، حيث أن العقل الباطن لا يستطيع أن يفرق بين الشيء الحقيقي والشيء الغير حقيقي. وعلى ذلك فمن الأفضل أن تقرر أن تبتسم باستمرار. لا تضع كل أحلامك في شخص واحد، ولا تجعل رحلة عمرك وجه شخص تحبه مهما كانت صفاته، ولا تعتقد أن نهاية الأشياء هي نهاية العالم، فليس الكون هو ما تراه عينيك. الحياة بدون حب وتفاؤل لا تعتبر حياة. لا تبكي إذا ذهبت الشمس، فدموعك ستحجب عنك رؤية النجوم.
في قلب كل شتاء ربيع نابض، ووراء كل ليل فجر باسم. لا تحاول البحث عن حلم خذلك، وحاول أن تجعل من حالة الانكسار بداية حلم جديد. لا يأس مع الحياة ولا حياة مع اليأس. لا تنظر إلى الأوراق التي تغير لونها وبهتت حروفها وتاهت سطورها بين الألم والوحشة. سوف تكتشف أن هذه السطور ليست أجمل ما كتبت، وأن هذه الأوراق ليست آخر ما سطرت. هناك شرح في كل شيء، فهكذا يدخل النور. اصرخ لتعلم أنك ما زلت حيا، وأن الحياة على هذه الأرض ممكنة. السعادة في أن يعيش الإنسان مع زوجة يحبها، وفي بلد يحبه، واشتغل في عمل يحبه. وقعية الأيام البسمة، لابد أن تظهر وأن طال الزمن الجراح، ومهما عاش الحزن في أعمقنا لابد من لحظة فرح تنسينا الأيام الحزينة. النقود لا تحقق، إنها فقط تهدئ الأعصاب أحيانا. إن الحياة تبدو لي أقصر من أن تنفق في تنمية البغضاء وتسجيل الأخطاء. أكبر عائق أمام النجاح هو خوف الفشل. لا تكن مثل مالك الحزين، هذا الطائر العجيب الذي يغني أجمل ألحانه وهو ينزف، فلا شيء في الدنيا يستحق من دمك نقطة واحدة. الزوجة ليست بحاجة فقط إلى النفقة والسكن، لكنها أيضا بحاجة إلى كلمة جميلة وقلب حنون وعاطفة تملأ قلبها ورحمة تنسيها تعبها. إذا أغلقت الشتاء أبواب بيتك وحاصرتك تلال الجليد من كل مكان، فانتظر قدوم الربيع وافتح نوافذك لنسمات الهواء النقي، وانظر بعيدا فسوف ترى أسراب الطيور وقد عادت تغني، وسوف ترى الشمس وهي تلقي خيوطها الذهبية فوق أغصان الشجر لتصنع لك عمرا جديدا وحلما جديدا وقلبا جديدا. من أحب الله رأى كل شيء جميل. علمتني الحياة أنني عندما أفرح أظهر فرحتي لأسعد بها من حولي، وعندما أحزن أواري حزني، كما يخفي الربيع آثار الخريف. ليس كل ما في القلب يحكى، فبعض الصمت أجمل. امنحوا التسامح والمغفرة واجعلوا قلوبكم بيضاء، وتذكروا ذات يوم لن نكون في هذه الحياة. علمتني الحياة أن أكون مثلها، وأن أرتدي ثوب الطهر والعفاف، وأن أصنع لنفسي ساترا أجعل منه شوكة في وجه من يحاول أن يقترب مني. لو كانت الحياة وردة لنجح الجميع باستنشاق رحيقها. علمتني الحياة أن أكون ناعمة مثل أورقها، وصلبة كالجذور، وخشنة كالساق، وطيبة كالعطر. القناعة عدسة، إن لبستها رأيت الحياة جميلة. علمتني الحياة أن أكون كالتربة الخصبة، أعطي من يزرع في ثمره دون انتظار المقابل. الحياة دمعتان، دمعة لقاء ودمعة وداع، والأصعب من ذلك دمعة لقاء بعد الفراق. القناعة عدسة، إن لبستها رأيت الحياة جميلة. علمتني الحياة أن أكون كالتربة الخصبة. القناعة عدسة، إن لبستها رأيت الحياة جميلة. علمتني الحياة أن أكون كالتربة الخصبة، أعطي من يزرع في ثمره دون انتظار المقابل. الحياة دمعتان، دمعة لقاء ودمعة وداع، والأصعب من ذلك دمعة لقاء بعد الفراق. علمتني الحياة أن أجعل قلبي مدينة بيوتها المحبة وطرقها التسامح والعفو، وأن أعطي ولا أنتظر الرد على العطاء، وأن أصدق مع نفسي قبل أن أطلب من أحد أن يفهمني. وعلمتني أن لا أندم على شيء، وأن أجعل الأمل مصباحا يرافقني في كل مكان.
علمتني الحياة أن أجمع بين كل من الجمال والقسوة في آن واحد. علمتني الحياة أن أقابل الخير بالخير، وأن أقابل الشر بالخير، وأن أقابل الإحسان بالإحسان، وأن أقابل الإساءة بالإحسان. علمتني الحياة أن أكون قنوعة، فتكفيني قطرات الندى في الصباح لأرتوي. الخبرة هي المشط الذي تعطيك إياه الحياة عندما تكون قد فقدت شعرك. علمتني الحياة أن أحاول إصلاح الكون من حولي وتزيينه بلمسات من الجمال، وحاولت كثيرا حتى تعلمت. النجاح سلم لا تستطيع تسلقه ويداك في جيبك. اجعل نفسك ميزانا فيما بينك وبين غيرك. القناعة دليل الأمانة، والأمانة دليل الشكر، والشكر دليل الزيادة، والزيادة دليل بقاء النعمة، والحياة دليل الخير كله. إن الناس لا يخططون من أجل الفشل، ولكنهم يفشلون فقط في التخطيط. إذا كنت مخلصا فليكن إخلاصك إلى حد الوفاء، وإذا كنت صريحا فلتكن صراحتك إلى حد الاعتراف. لا تكن حلوا فتؤكل، ولا تكن مرا فتلفظ. يسخر من الجروح كل من لا يعرف معنى الألم. لو رأينا أنفسنا كما يراها الآخرون لما تحدثنا لهم لحظة. متى أحسنت تقسيم وقتك كان يومك كصندوق يتسع لأشياء كثيرة. الحياة كالمرآة، تحصل على أفضل النتائج حين تبتسم لها. شيئان إذا حفظتهما لا تبالي بما ضيعت بعدهما. درهمك لمعاشك، ودينك لمعادك.